حميمة. ايه. هنيك. هني قالوا لك؟ والله يا حياتي ما بعرف ايمتى هني، اي نهار. انا ما يمكن ما هو لما بنروح. فينا بس على 9 مش 8، 8 يعني كثير قليل، بدي اخلص وعلى 9 بنكون عندهم، ما في مشكلة. انا بلا شو عم تحكي؟ هن قالوا لك ايه؟ شو دايما بدنا كل ما بنروح لعندهم ناخذ بايدنا شيء، خلص مرة واحدة. طيب حبيبي لكن بدي 200 دولار اشتري فستان جديد. نعم؟ بدي 200 دولار اشتري فستان جديد. ما عم بفهم شيء. عم بقول لك بدي 200 دولار ادفع اشتري حق فستان جديد. ليه ما شو عم تحكي؟ احكي عادي، ما عم بفهم عليكي. ما تجيبي سيرة امي على لسانك، ها؟ بطرك كف ببزقك اسنانك. ايه دخيل المهضوم انا، بنكت قال.